Coucou, bonjour, عسلامة tout le monde, صباح الخير. J'espère que tout le monde va bien. Moi ça va, الحمد لله je vais bien. وباش ما ننساش اللي اول مرة شاف القناة تاعي ما ينساش يشترك ويدير الجرس باش يلحقوا كاع جديد ديالي، وإلا حب يدير j'aime وعجبو الفيديو ça fait plaisir. و bonjour bonjour tout le monde, j'espère que tout le monde va bien. Moi ça va, الحمد لله. اليوم حابة نبارطاجي معكم ma routine تاع الصباح، ma routine تاع الصباح، واش نواسي، واش نغسل، باش نغسل، واش نشرب. حابة بارطاجي معكم la routine ديالي تاع le jour تاع اليوم صباح. كل صباح c'est comme ça، هذه هي. Bon، عندي le gel nettoyant تاع فينوس، والله العظيم غير هاد le gel nettoyant il est magnifique. عبالكم يخلي لكم واحد l'odeur في وجهكم، يصفي لكم وجهكم، il est très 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 bien. وعندي هاد l'appareil bien sûr اللي ندير فيها le gel nettoyant. خليكم تشوفوا كيفاش طريقه وكيفاش نستعمل l'appareil مع le gel. ندير شوية تاع le gel وندير لها شوية ما في l'appareil، من بعد نقومي بها وتشي je fais des كيما قلت لكم، من بعد ندير des massages. عباكم elle est très bien، elle est magnifique هذيك l'appareil، elle fait des massages في الوجه. Comme انا عباكم je suis، قلت لكم je suis esthéticienne ونعرف هاد الصوالح، لازم ديروا les massages في وجهكم باش ما يديرولكمش les rides. هادي كان تقدروا تصيبوها وتشروها غير شروها، à ne pas rater، والله العظيم ماشي خسارة. Bon، من بعد ما كملت درت le gel nettoyant في وجهي ب l'appareil، لازم نغسل bien l'appareil ديالي باش ما يقعدش فيها داك le gel، وسربيته ونمسحها ونمسح وجهي bien sûr. ومن بعد ندير هاد la crème، elle est magnifique. Ouais, Nivea. Nivea, elle est pour le corps ou pour le visage. انا صباح نحب نديرها في وجهي، elle est trop bien. وندير bien sûr le stick تاع نيفيا تاع fruits exotiques، ils sont très bons ويشد العرق. وندير le déodorant تاعي فينوس، خلاص لي هذاك le vert، غطني عمري، وصيتو يجيب لي، قال لي d'accord نجيب لك. وقالوا لي خرج فينوس وهو stick تاني، توصيتو قلت له يجيب لي sur le vert le stick و le déodorant. ان شاء الله كي يجيبوا لي راني بارطاجيه معاكم. و bien sûr في le corps تاعي ندير في يديا، في دراعتيا، شوية في رجليا، le lait تاع Yves Rocher تاع التوت، il est magnifique. تشوفوا قريب يخلص tellement toujours نديرو la routine تاعي، toujours نديرو. والناس تصبح بقهوة حليب، قهوة شيكولا، حليب شيكولا، انا ماشي كيما الناس، نصبح بالاتاي. الله غالب، الله غالب، انا نحب ندير لاتاي، حدير لاتاي. تسمى حشمت منكم، عبالكم والله العظيم غير حشمت منكم. موالفه هذاك الكاس تاع لاتاي، دوك تشوفوا كيفاش داير، ماشي كاس، دوك تشوفوه نعمر حتى الفوقه. حشمت منكم، تسمى درت غير شوية. Voilà، راني ندير الاخر ديالي يغلي، ونحب ندير ليبتون، انا نحب ليبتون، نموت على ليبتون. ندير deux sachets des fois parce que نعمرو حتى الفوق. راك تشوفوا هذا الكاس نعمرو حتى الفوق، eh oui نعمرو حتى الفوق. قلت لكم انا لاتاي تاعي ماشي normal، soit ندير اتاي نعناع كثر من لاتاي حتى تولي شغل tisane تاع نعناع، soit ندير لاتاي ليبتون نعمر حتى الفوق وندير deux sachets. تسمى حشمت حشمت، والله حشمت منكم. حندير juste شوية وندير العسل، وانا العسل عباكم العسل ما يشدليش même pas 15 يوم العسل، انا نموت على العسل والعسل الحر. Heureusement كاين واحد مقابلني يبيع العسل، heureusement. Voilà، اني درت شوية شوية les gâteaux، malgré على بالي بينا مانيش حناكلهم parce que نحب نشرب غير لاتاي ومقابله la télé كيما راكم تشوفوا، نشوفوا البلاد، نشوفوا شا كاين. والله غير malgré j'en ai marre de voir la télé parce que à chaque fois يقول لك راهي طلعت وراهي كدا راهي كدا راهي كدا، يوسوسوك. و bien sûr شوفوا شوفوا خياتي، كاين هاد les compléments alimentaires تاع le zinc، vitamine C، لازم تشروهم، ils sont très bien. هادي c'est une cure ديروها pendant 6 mois، pendant 6 شهور. انا درتها العام اللي فات في الربيع وانا حنزيد نديرها دوكا. شوفوا هاد la cure، والله العظيم elle est très bien، تقاومك تقاومك على الفيروس. Même لو كان يحكمك الفيروس ما يحكمكش fort fort fort، وما تطيحيش فراش وما تلحقيش وين تلحقي. Il est trop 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 bien. انا مجرباتو، انا نديرو، انا نشربو، ولا تقدروا تشروه غير شروه. و zinc، vitamine C، bien. شوفوا مليح للشعر، مليح la peau، واش نقول لكم، غير جربوه. ومقابله la télé ويجي ساميني القط، bien sûr يونسني بزاف القط ديالي، ah oui. كما شفتوا هذا هو الفيديو تاع اليوم، تهلاو في روحكم pour un autre vidéo.